مقاتلة فتاكة لا تعرف الرحمة، لها من اسمها نصيب، صياد ماهر لا يرحم فريسته. تعمل ليلا أو نهارا في الصحاري والسهول والوديان والجبال وحتى في المحيطات. أشبه بفرقة عسكرية متعددة الأغراض تحلق فوق الأرض. لم تنجو منها القوات الأوكرانية رغم كل أسلحة الناتو الدفاعية، إلا أنها كانت تنهار أمام ضرباتها كأحجار الدومينو. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مراجعة تفصيلية لقدرات أخطر مروحيات بوتين صياد الليل. قاتلة الدبابات الأوكرانية مي 28 صياد الليل، يطلق عليها الطيارون السوفيات لقب الدبابة الطائرة، وهي مروحية هجوم أرضي وإسناد جوي. توكل إليها مهام العثور على دبابات ومدافع العدو وتدميرها، والقضاء على كمائن الأعداء، وتثبيت حقول الألغام، والاشتباك وتدمير الأهداف الجوية ذات السرعات البطيئة، ومهام الدوريات البحرية والعثور على السفن والقطع العسكرية العائمة وتدميرها. ترسانة عسكرية طائرة. تتسلح مروحية مي 28 بالمدفع الآلي شيبينوف من عيار 30 ملم المحمول في مقدمة المروحية. هذا المدفع المزدوج قادر على إطلاق 550 طلقة في الدقيقة الواحدة بمدى يتراوح بين 2000 و 3500 متر حسب نوع المقاذيف. ويتميز هذا المدفع باستخدامه لذخائر مختلفة مثل مقذوفات HEI المتفجرة و APDS الحارقة، ومقذوفات RHA الخارقة للدروع والتي بوسعها اختراق 25 ملم من الفولاذ الصلب. أما الحمولة الصاروخية فتتوزع على 10 نقاط تعليق جانبية، منها حاملات صواريخ أتاكا المضادة للدروع والتي تتميز بدقة متناهية في تحقيق الإصابات على مسافة 3600 متر، وصواريخ M120 متعددة الاستخدامات والتي تستطيع اختراق 80 سنتيمتر من الدروع المعدنية ويصل مداها إلى 8200 متر. ولمواجهة التهديدات الجوية يتم تجهيز النسخة المطورة من مروحية صياد بصواريخ جوجو من نوع R74M ذات التوجيه الحراري المصممة لاصطياد المقاتلات الحربية الحديثة، وعلى رأسها مقاتلات الجيل الخامس. ويتم تزويد صياد الليل بحاملات صواريخ S8 و S13 أو كليهما، وهي عبارة عن راجمة صواريخ بحمولة تقدر ب76 صاروخا يصل مداها إلى 14 كيلومتر، أي أنها تتيح لطاقمها الهجوم على الوحدات العسكرية بأمان على نطاق أبعد من مدى الصواريخ المضادة للطائرات المحمولة على الكتف، وأبعد من مدى المدافع الرشاشة المضادة للطائرات. وبعض النسخ من مي 28 تم تجهيزها لاستخدام صواريخ S8 و S13 الموجهة بالليزر، والتي صرحت روسيا عنها بأنها ذات مدى أبعد وبقدرة تفجيرية حرارية أعلى. أيضا يمكنها تعليق صواريخ تكتيكية كصاروخ KH-25 المضاد للرادار، والذي يتم توجيهه بالليزر بمدى يصل إلى 30 كيلومترا، ويبلغ وزن الرأس الحربي الحراري فيه إلى 90 كيلوغراما، وهو قادر على نسف المباني والتحصينات الأرضية وحظائر الطائرات ومستودعات الوقود والذخائر. المواصفات العامة: يبلغ طول مروحية هافوك 17 مترا وبعرض 4.1 متر وبارتفاع 3.8 متر، ويبلغ وزنها 11600 كيلوغراما. تعمل مي 28 بواسطة زوج من المحركات من طراز كليموف TV3 يتيحان للطائرة التحليق بسرعة تصل إلى 320 كيلومتر في الساعة وبارتفاع 5700 متر، أما نطاق العمليات فيبلغ 650 كيلومتر. تحتاج مروحية صياد الليل إلى طاقم مؤلف من فردين، المقاتل أو مشغل الأسلحة في مقدمة الطائرة وخلفه الطيار. أنظمة الرصد والقتال: تمتلك مروحية مي 28 كمبيوترات عديدة تعالج البيانات الواردة من 300 مستشعر تحيط بهيكل الطائرة. تعمل المستشعرات كنظام إنذار مبكر، ويقدم نشرة ميدانية متكاملة لكابتن الطائرة بمعدل تحديث يصل إلى مرة واحدة كل 25 ثانية.
أما الرادار فهو من طراز بودلت يقوم باستكشاف المحيط والبحث عن الأهداف بزاوية 365 درجة حتى مع اختفاء المروحية بين التضاريس الطبيعية. ويوفر الرادار المتقدم مع مجموعة المستشعرات تحديد الأهداف البرية على بعد 45 كيلومترا والأهداف الجوية من مسافة 80 كيلومتر. أما الأهداف المائية والعائمة فيمكن رصدها من مسافة 120 كيلومترا. مميزات وعيوب. تتميز مروحية صياد الليل بقدرتها على التكيف في أي بيئة قتالية، إضافة لقدراتها العالية جدا على المناورة. وأيضا تتميز بقابلية تعديل منصات تعليق الأسلحة الجانبية بكل سهولة دون تعديل أي من أنظمة التسديد والإطلاق، مما يجعلها مروحية قتال متعددة المهام بكل جدارة. أما العيوب فهنا يمكن القول إنها قاتلة، فهذه الطائرة بطيئة جدا مقارنة بالعديد من المروحيات المنافسة لدى صانعين آخرين، كما أن سرعتها وسقف ارتفاعها يجعلان منها هدفا في مرمى كافة الصواريخ المحمولة على الكتف وحتى أقدمها. التاريخ التشغيلي والحرب الأوكرانية. بدأ مشروع مي 28 في العام 1988 وتم تصنيع النموذج الأول في العام 1994. تأخر دخولها إلى الخدمة حتى العام 2006 ويستمر إنتاجها في روسيا حتى اليوم. وتشير تقارير غربية إلى أن العدد المصنع منها حتى الآن بلغ 120 مروحية. أما عملياتها القتالية فاقتصرت على المواجهة مع أوكرانيا خلال العام 2014 عندما انتزعت روسيا شبه جزيرة القرم وضمتها إلى أراضيها. النسخة العراقية من المروحية كان من المفترض إنتاجها في فترة حكم الرئيس صدام حسين بترخيص روسي، لكن المشروع ألغي عقب حرب الخليج الثانية عام 91. وتعاقدت الهند على توريد 80 طائرة من طراز مي 28 NE بمواصفات قياسية لصالحها تتيح لها تزويد المروحية بأنظمة حرب إلكترونية وتقنيات من صناعة فرنسية وأخرى إيطالية، ما تسبب بمشاكل مصنعية أدت لتخفيض الصفقة إلى النصف. وخلال الغزو الروسي لأوكرانيا أوائل العام الجاري شاركت مروحيات مي 28 بشكل أساسي كسلاح دعم وإسناد جوي لوحدات المشاة والمشاة الميكانيكية، وقد أسهمت في كسر العديد من الدفاعات الأوكرانية شديدة التحصين خصيصا على جبهتي خاركييف وسومي التي تعتبرهما أوكرانيا خط الدفاع الأول. الخسائر. تبلغ كلفة تصنيع الطائرة داخل روسيا 40 مليون دولار أمريكي، وهي قيمة باهظة جدا بالنسبة لمروحية هجومية، لذا فإن خسائر من هذا النوع تعتبر مكلفة جدا. في منتصف فبراير من العام 2011 تحطمت مروحية مي 28 في منطقة ستافروبول جنوب غرب روسيا، أسفرت عن مقتل طيار ونجاة الآخر بإصابات بليغة. وفي أبريل من العام 2016 أعلنت وزارة الدفاع الروسية عن تحطم مروحية مي 24 بمنطقة القريتين في ريف محافظة حمص أثناء تنفيذها عمليات قتالية ضد فصائل الثورة السورية. وخلال الغزو الروسي لأوكرانيا خسرت روسيا على أقل تقدير 11 مروحية جراء إصابتها بصواريخ مضادة للطائرات وبالتحديد صواريخ ستينجر. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لقدرات مروحية هافوك؟ وبرأيك هل تستحق لقب صياد الليل؟